يقول العلماء، يقول لك لما خفتت عظمة الله في نفوس الناس ولو ما يعرفوش ربي مليح، وزادوا على ذلك ماذا؟ فقدوا الإيمان بالقضاء والقدر، ولو ما يعرفوش يتعاملوا مع الإيمان بالقضاء والقدر، واش صرا؟ كثرة الأمراض. هذه الأمراض كلها نتيجة ماذا؟ اللا استقرار النفسي، الحالة النفسية اللا استقرارية، ما كاينش استقرار في النفس تاع الإنسان، تلقاه ال moral تاعو طالع هابط على جال الدنيا. اما صلى ما صلاش، ولادو يصلوا ما يصليوش، بنته دايرة حجاب ماشي دايرة حجاب، ما عندوش مشكل كامل هنا، ما يتحركش نفسه، ما يتحركش. اما وين تتحرك؟ في الدنيا. في الدنيا لو كان قدر الله الطفل ما جابش الباك، ولا قدر الله سبحانه وتعالى البنت ما جابتش مليح المعدل، لانه علاه رابطين كلش بالدنيا. فلذلك واش نديروا؟ نولي نتضجروا وتولي تمرض الانسان، يمرض الانسان غير يفقد قطعه من الدنيا يصاب بمرض، يولي الانسان ضغط الدم، السكري، الامراض القلبية، شوف السكتات القلبية، السكتات الدماغية، اشياء كثيرة. يقول لك دا choc، من دا choc؟ حاجة تاع دنيا وخلاص. الدنيا هي اللي دارت له هكذاك، ما يحزنش على الاخرة، الاخرة ما يحزنش عليها. ناض صلى الصبح ما ناضش صلى، قام الليل ما قامش الليل، صام النهار ما صامش النهار، ما يهموش، يتساهل فيها، يتساهل. حنا واش درنا؟ واش صرالنا؟ يقولوا العلماء التربويون واش يقولوا؟ يقولوا المشكل اللي صرالنا واش درنا؟ قلبنا. هذا واش درنا؟ عاودنا قلبناها برك.